et bienvenue sur ma cuisine. Aujourd'hui on va préparer des crêpes à la vanille faciles et rapides. مرحبا بكم معايا. اليوم غنحضروا مع بعضياتنا دي كريب بالفاني اللي كيجيو هكا ساهلين واقتصاديين. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير. Pour les ingrédients, on va besoin de 225 g de farine. غادي نحتاجو 225 g ديال الدقيق الابيض، زاز دو سيترون، قشرة الليمون الحامض، ازاز دورانج، قشرة البرتقال، ان بانسي د سال، واحد القبيصه ديال الملح كذلك غادي نضيفوها هكا باش كتعطي المذاق، دو كويير سوب دو سكر، جوج معالق كبار من السكر سنيده، اي 3 زو، وكذلك غنحتاجو 3 ديال البيضات يعني الحجم المتوسط، اي دو كويير سوب دو بور فوندي، عندي هنا جوج معالق كبار ديال الزبده مذوبه اللي تقدروا تميلونجيو بين الزبده والزيت كذلك، et 3 centilitres de fleur d'orange، وكذلك نحتاجو 3 centilitres ديال الماء زهر، et demi cuillère à café de vanille، غنحتاجو نص معلقه صغيره ديال الفاني، تقدروا تعوضوها بساشي ديال الفاني، انا استعملت السائله. et pour la fin on va besoin de 500 ml de lait. في الاخر غادي نحتاجو 500 مليلتر ديال الحليب ما يعادل نص لتر. je prends un saladier، je mets dedans 225 g de farine tamisée. غادي ناخذ واحد الاناء اللي غادي نضيفو فيه 225 غرام ديال الدقيق الابيض اللي غادي نغربلوه. يستحسن انكم تغربلوا الدقيق ديالكم. Et après on va mettre le zeste de citron. غادي نزيدو قشره ديال الحامض. moi j'aime les crêpes un peu parfumées quand même. انا تعجبوني هكا لي كريب اللي تيكونوا منسمين، وصراحه كنتمنى انكم تجربوها الطريقه ديالي لانه كيجي بصراحه منسم، كيجي هكا رائع. زوز دو سيترون، غادي نضيفو قشره ديال البرتقال، et un pinceau de sel. Il faut du sel pour les crêpes soient bon, c'est important. وضروري تضيفوا القبيصه ديال الملحه، هي اللي كتعطي هذاك المذاق وكتهرس داك الحلاوه في لي كريب. on va rajouter le 2 cuillères à soupe de sucre. هنا غادي نضيفوا جوج المعالق كبار ديال السكر سنيده. on casse les 3 œufs au centre. غادي نضيفو 3 البيضات هكا في الوسط ديال الخليط، هكا كنسيباريوهم باش هكا كنتفاداو ان تكون شي وحده هكا خاسره.
va mettre 2 cuillères à soupe de beurre fondé. غادي نضيفو 2 معالق كبار ديال الزبده هكا اللي تكون مذوبه. لا فلور دورانجي غادي نضيفو ماء الزهر et un demi cuillère à café de vanille. وكذلك غادي نضيفو نص معلقه صغيره ديال الفاني. Alors, à partir de là, on commence à mélanger et on verse le lait assez vite. وفي هذه المرحله هذه كنضيفوا الحليب يعني دفعه واحده وحنا كنضربوا في نفس الوقت، يعني كنضربوا بسرعه هكا باش ما يتكورش لينا داك الدقيق. يعني حاولوا ان تكون يديكم خفيفه وتحركوا مزيان. Je mélange, je commençais par le milieu, je laissais tomber la farine dans le liquide pour éviter la formation de gréements. كنخلطوا كيف ما قلت لكم، يعني كنبداو من الوسط وحنا كنطربوا وهكا باش كنتفاداو انه يتكور لينا. Donc on va continuer comme ça jusqu'à obtenir une pâte bien lisse et bien homogène. غادي نبقاو نطربوا بنفس الطريقه حتى كنحصلوا على واحد العجين اللي تيكون هكا خفيف ومتجانس مع بعضياته. Voilà, ça prend vraiment que quelques minutes. Voilà, هاد المسألة هذه ما كتاخدناش وقت كبير. ولا بغيتو ديروها كذلك في الطراب الكهربائي وتخلطوا الكل مع بعضياته، يعني تقدروا ديروها. Et bien sûr, on peut mixer tout dans un mixeur, c'est une essuie. La pâte est prête, on va le laisser reposer une demi-heure ou bien 1 heure. هنا العجين ديالي صافي راه وجد، غنخليه يرتاح واحد المدة ديال نص ساعة حتى لساعة ديال المكانة. Pour la cuisson, on fait chauffer la poêle à crêpes. بالنسبه للطياب ديالو غادي نسخنوا واحد المقيله ديال لي كريب، نسخنوها هكا مزيان. On met un petit peu de beurre, on va le nettoyer avec un sopalin. كنضيفوا واحد شويه ديال الزبده اولا ديال الزيت وهكا كنمسحوا المقله ديالنا بواحد الورق ديال الطبخ. Ensuite, on met le feu moyen et on met une louche de 7 pâtes dans la poêle et on le fait cuire. ومن بعد ما كنسخنوا المقله هكا كنقصوا عليها كتكون العافيه هكا مهيله، كنضيفوا واحد المغرفه ديال الخليط ديالنا في المقله وكندوروها هكا كيف ما تيبان لكم في الفيديو. كنخليوها طيب على الجهه الاولى، من بعد ما كتبان لينا الجوانب ديالها بداو كيتحمروا كنقلبوها على الجهه الثانيه. Quand ça commence à être sec et puis ça commence à se décoller sur les côtés, on va le retourner sur l'autre face. Voilà, je vais commencer la cuisson ainsi jusqu'à finir toute la quantité que j'ai. وغادي نواصل بنفس الطريقه حتى كنطيب الخليط كامل ديال لي كريب. وبقاو معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه ديالو.
arrivent sont terminés, vous pouvez bien sûr les accompagner du Nutella, du sucre, des confitures, ce que vous voulez. وهادو لي كريب ديالنا من بعد ما حضرناهم تيكونوا على هذا الشكل هذا. كتقدروا ترافقوهم مع الشوكولات مع سكر كلاصي وكذلك حتى مع الكونفيتور. يعني تبقى تزيين والتقديم تبقى على حسب شنو كيعجبكم شنو كيعجب وليداتكم. كنتمنى ان الوصفه ديالي اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تزوروا القناه ديالي وتفعلوا الجرس وديروا لايك باش يوصلكم دائما الجديد.